مرحبا بكم أعزائي في فيديو جديد. فيديو اليوم سوف نتعلم فيه طريقة حياكة غرزة جديدة، نمط من أنماط الآجور البارز. في هذه الغرزة سوف نستخدم هذا النوع من الخيوط ذو فتلة متوسطة، بالإضافة إلى الإبر رقم 3.5. لدينا هنا نموذج الباترون. لمن تريد الحصول على الباترون سوف أترك لكم عنه صورة في قسم المنتدى. ننتقل الآن إلى شرح الباترون. في البداية نبدأ برموز الغرز. غرزة الأمام نرمز لها خط عمودي، غرزة الخلف نرمز لها خط أفقي، غرزة الآجور نرمز لها الدائرة، غرزة الاختصار نرمز لها بهذين الشكلين، اختصار 3 غرز في غرزة واحدة باتجاه اليسار هنا واتجاه اليمين. عدد الغرز في القطعة 51 غرزة. نبدأ هنا. عدد أسطر النمط الواحد 6 أسطر. عدد الغرز في النمط الواحد 12 غرزة. يوجد نمطين متعاكسين في نموذج الباترون. ننتقل الآن إلى التطبيق العملي. نبدأ الآن بحياكة 51 غرزة. التقسيم يكون كالتالي: 49 غرزة وهي غرز النمط زائد غرزتين على الأطراف. إذا أنشأنا هنا 51 غرزة. ننتقل الآن إلى حياكة السطر الأول. في البداية لدينا هنا غرزة الطرف، ومن ثم نبدأ بالنمط غرزتين خلف، اختصار 3 غرز في غرزة واحدة. لدينا هنا في الوسط 4 أجورات يتوسطها 3 غرز أمام، وفي الطرف هنا اختصار 3 غرز في غرزة واحدة، ومن ثم غرزة خلف نهاية النمط الأول. طبعا نكرر النمط في كل مرة. نبدأ الآن غرزة الطرف، ومن ثم غرزتين خلف، 1 2. الآن لدينا هنا 3 غرز نقوم باختصارها في غرزة واحدة باتجاه اليد اليسرى بهذا الشكل. الآن أجورة، غرزة أمام، أجورة ثانية، غرزة أمام أيضا، أجورة ثالثة، غرزة أمام، أجورة رابعة، ومن ثم اختصار 3 غرز في غرزة واحدة ولكن باتجاه يد اليمين. يبدو لنا الاختصار في السطر الأول صعب بعض الشيء بسبب ضيق مسافة الغرز، لذلك نقوم بحياكة الغرزة الأولى ومن ثم تمرير الغرزتين الثانية والثالثة فوقها. بهذا الشكل. الآن نهاية النمط لدينا غرزة خلف. يمكن تكرار النمط أيضا مرة ثانية، بداية من غرزتين خلف ومن ثم اختصار وآجورات إلى نهاية السطر. ننتقل الآن إلى السطر الثاني وهو سطر الخلف. نموذج سطر الخلف دائما يبدأ بغرزتين أمام، 9 غرز خلف، 3 غرز أمام، 9 غرز خلف. بهذا الشكل نكمل أسطر الخلف جميعها. الآن نبدأ بغرزة الطرف ومن ثم غرزتين أمام، الآن 9 غرز خلف، 1 2 3 4 5 6 7 8 9
ومن ثم 3 غرز أمام. 1 2 3. أيضا نكرر 9 غرز خلف. ننتقل الآن إلى السطر الثالث وهو تكرار للسطر الأول. نبدأ بغرزتين خلف اختصار، ومن ثم 4 آجورات، أيضا اختصار وغرزة خلف نهاية النمط. نبدأ بغرزة الطرف، الآن غرزتين خلف، هنا اختصار 3 غرز في غرزة واحدة باتجاه اليسار، الآن آجورة أولى، غرزة أمام، آجورة ثانية، غرزة أمام، آجورة ثالثة، غرزة أمام، آجورة رابعة، ومن ثم اختصار 3 غرز في غرزة واحدة باتجاه اليمين. هنا أولا نقوم بتغيير اتجاه الغرز بهذا الشكل، ومن ثم الاختصار باتجاه اليمين. بهذا الشكل. الآن نهاية النمط الأول غرزة خلف. هنا هكذا نكون قد أنهينا النمط الأول. يمكن أن نكرر النمط بداية من غرزتين خلف. الآن ننتقل إلى السطر الرابع وهو سطر الخلف. نبدأ هنا بغرزتين أمام، 9 غرز خلف، ومن ثم 3 غرز أمام، 9 غرز خلف. بهذا الشكل يكون تقسيم أسطر الخلف في القطعة. السطر الخامس وهو أيضا تكرار للسطر الثالث والسطر الأول. نبدأ غرزة الطرف ومن ثم غرزتين خلف، الآن اختصار 3 غرز في غرزة واحدة باتجاه اليسار، الآن آجورة أولى، غرزة أمام، آجورة ثانية، غرزة أمام، آجورة ثالثة، غرزة أمام، آجورة رابعة، ومن ثم اختصار أيضا 3 غرز في غرزة واحدة باتجاه اليمين. نغير اتجاه الغرز باتجاه اليمين، ومن ثم نقوم بالاختصار. أيضا غرزة خلف نهاية النمط الأول. السطر السادس وهو سطر خلف يبدأ بغرزتين أمام، 9 غرز خلف، 3 غرز أمام، 9 غرز خلف. الآن انتهينا هنا من النمط الأول، هنا عبارة عن 6 أسطر. ننتقل الآن إلى النمط الثاني بداية من السطر السابع. تقسيم النمط الجديد وهو غرزة أمام آجورة، غرزة أمام آجورة، اختصار 3 غرز باتجاه اليمين، ومن ثم 3 غرز خلف. هنا نكرر نمط كامل، اختصار 4 آجورات، اختصار. نبدأ الآن بالتطبيق العملي. كما قلنا سابقا النمط الثاني معاكس للنمط الأول. نبدأ بغرزة أمام، آجورة أولى، غرزة أمام، آجورة ثانية، الآن اختصار 3 غرز في غرزة واحدة باتجاه اليمين. نقوم بتبديل اتجاه الغرز، الآن اختصار بهذا الشكل، ومن ثم هنا 3 غرز خلف، 1 2 3. نكرر الآن نمط جديد،
اختصار 3 غرز. هنا في غرزة واحدة باتجاه اليسار، أجورة أولى، غرزة أمام، أجورة ثانية، غرزة أمام، أجورة ثالثة، غرزة أمام، أجورة رابعة. أيضا اختصار 3 غرز في غرزة واحدة باتجاه اليمين. الآن 3 غرز خلف، 1 2 3. بهذا الشكل أنهينا تقسيم النمط الثاني المعاكس للنمط الأول. بعد أن ننهي 6 أسطر النمط الثاني، طبعا 3 أسطر أمام و3 أسطر خلف، الآن سوف نقوم بتكرار تقسيم النمط الأول. نعود للنمط الأول، يبدأ بغرزتين خلف أيضا كما هو موضح هنا في الباترون، اختصار 4 أجورات، اختصار، غرزة خلف. إذا أعزائي وصلنا إلى نهاية الفيديو. هذا هو الشكل النهائي للقطعة. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من الشرح. شكرا لكم على متابعتي ودمتم بخير.